السلام عليكم، كي دايرين الخوت؟ اليوم في هذا الفيديو جيت نجاوب واحد السيد، حيت انا كنت هضرت على عيد الاضحى، هو قال لي انت غتكون شناق، وانا ماشي شناق، ما كنبيعو نشري في الغلم ما حتى شي حاجة. انا غير انسان عادي وبسيط، ما عنديش حتى الكسيبه، حتى الغلم ما عنديش في الدار، ما عنديش حتى الارض اللي غنحرث ولا نفلحها ما عنديش، عندي الله سبحانه وتعالى. انا واحد الانسان اللي هو بسيط جدا. وهضرت على ذاك الفيديو بالنسبة للناس الدراوش اللي ما فحالهمش، هذه راه هي الفرصة فاش ياخذوا العيد ويخليوه تيوصل العيد، حيت راه بزاف عليهم، راه تيوصل العيد تتبقى له هذيك سيمانه ولا 3 ايام ولا 4 ايام، راه بزاف على الانسان باش ياخذ حوالي 3000 درهم ولا 4000 درهم. هادشي علاش قلت لهم انايا الانسان ياخذ دابا بواحد 2000 درهم، يعني بواحد 40000 او 30000 على قد المستوى ولا قد الاستطاعة ديالو، باش من يوصل العيد يكون هاني من واحد الناحية، تبقى له على الشوايه والقطبان والعطريه يحن فيهم الله. وتحياتي لكم. هادشي راه عادي، راه ماشي شي حاجة اللي هي هذاك، راه كاينين الناس الله يحسن العون، كاين اللي ما خدامش، كاين اللي كيخدم داكشي قليل، يلاه مكافي مع المصروف ويطيح وينوض وهذا. وتحياتي لكم.